نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. إخوة الإيمان، إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله، مخلوقان من مخلوقات الله، ينجليان بأمر الله وينكسفان بأمر الله. فإذا أراد الله عز وجل أن يخوف عباده من عاقبة معاصيهم ومخالفاتهم كسفهما باختفاء نورهما كله أو بعضه، إنذارا للعباد وتذكيرا لهم لعلهم يحدثون توبة فيقومون بما يجب عليهم من أوامر الله ويبعدون عما